تتساءلين لماذا يشخر زوجك ليلة بعد ليلة؟ يحدث الشخير عندما يرتخي الفك السفلي ويتقلص مجرى التنفس مسببا ذلك الصوت المزعج. الآن يمكنك النوم بهدوء وأن تنعمي بالراحة مع زيكوايت. زيكوايت يعدل وضعية الفك السفلي حيث يوسع مجرى التنفس ويمنع الشخير عند نومك بأي وضعية. كطبيب أسنان أنصح بزيكوايت لجميع من يعانون من الشخير، لأن أولا سعره معقول، ثانيا يمكنهم تركيبه بأنفسهم، وثالثا وهو الأهم إنه فعال. زيكوايت لا شخير في السرير.